على خط النار. ومنذ 9 أشهر تقريبا يتمركز مئات من عناصر قوات حماية الشعب الموالية لحزب العمال الكردستاني في الخنادق الأمامية مع قوات البيشمركة في محور داقوق جنوبي كركوك، ويشاركون كقوات ضاربة في العمليات القتالية ضد مسلحي داعش. قادة التشكيلات يقولون إن وجودهم في كركوك يجسد جانبا من شعاراتهم القومية. مقاتلون برهنوا بوجودهم على أرض الواقع في كركوك وسنجار ومخمور وغيرها من جبهات القتال بأن قواتنا ذات نهج قومي، ونجحوا في إزالة الأفكار والانتماءات الجهوية البالية. على مقربة من بلدة داقوق يتولى مدربون من هذه التشكيلات تدريب القرويين من أبناء المنطقة الذين تجنبوا التصوير لدواع أمنية. تدريبات تركز على استخدام السلاح والدفاع عن المناطق. يقول هؤلاء المقاتلون إنهم نذروا أنفسهم لقضية شعبهم، وأنهم مستعدون لتلبية الواجب القومي أينما دعت الحاجة إليهم في كردستان. ولا يقتصر التدريب والقتال على الرجال فقط، فالفتيات يتمتعن بحضور قوي ينسيهن حياتهن الخاصة. نحن نحمل السلاح دفاعا عن مبادئ إنسانية وضد التعسف والاضطهاد بكل أشكاله. أما حياتنا الخاصة كالزواج والإنجاب فلا تعني لنا شيئا بدون ضمان الحرية والحقوق الكاملة للمرأة الكردية. الأهم في مشاركة هذه الفصائل أنها مثلت رأس الحربة في معارك تحرير قرى المنطقة من قبضة مسلحي التنظيم على مدى شهر مضى. هو عزيز، سكاي نيوز عربية، جنوبي كركوك.